وما بقات حتى حاجه اخرى انا كنتوجه لهم، ما بقات حتى حاجه اخرى غادي تجي. دونك اللي بغى يدخل للسوق خصو يدخل دابا، لانه اللي غادي تدخلوا السوق كلكم من بعد غادي يطيح الثمن، والمواطن هذا الشيء اللي بغى. باش نكونوا جامي المستوى اللي وصلنا ليه ديال الغلمينيوم كاين، ديال الكباش ما عمو ما كان في المغرب، وصلنا لواحد المستوى عالي. وإلا هاد الناس اللي باقيين شادين الحواله ديالهم راهم غالطين، خصهم يتلقاو في الاسواق. وما عرفتي علاش كانوا شادينهم، لان كانوا كيتسناو باش ياخذوا الامكانيات ديال الدعم. ودابا راه يعني تفرقات الملايير على الكسابه وعلى هذا، وما بقات حتى حاجه اخرى انا كنتوجه لهم، ما بقات حتى حاجه اخرى غادي تجي. دونك اللي بغى يدخل للسوق خصو يدخل دابا، لانه اللي غادي تدخلوا السوق كلكم من بعد غادي يطيح الثمن، والمواطن هذا الشيء اللي بغى. باش نكونوا اليوم بالناس ديال لي زيلفور، يعني المربين الكسابه، باش ياخذوا يعني الغنمي ديالهم وياخذوا الكباش ديالهم ويديوهم للاسواق، راه ما عندهم ما يتسناو، لانه الناس اللي جاو عندهم لي كوميسيون خلاو يعني عطاوهم بانه صافي عندهم تحسبوا، دوك ما غادي يرجع عندهم حتى واحد من بعد. دوك يتجهوا للاسواق، لانه الساده الكسابه ماشي معقول انه يكون اليوم الى جمعتي كل شيء 30 ولا 40 41 مليون، وباقيين خلين عندكم داك الشيء والاثمنه في هذا المستوى. المواطن بغى اثمنه اللي هي معقوله، خصكم تقوموا بواجبكم، لانه هاد 13 مليار ديال الدرهم اللي تعطات وهاد الامكانيات تعطات لكم انتم الكسابه، وما تخليوش هاد الشيء في الشنقه. عندكم مسؤوليه امام صاحب جلاله، امام الوطن، امام الحكومه، انكم تلعبوا الدور ديالكم باش اللحم يوصل للمواطن، وغادي يوصل. انتم غادي تشوفوا، لان هما كيفهموا دغيا، فهموها. البارحه شرحت لهم زعما اللي بغى يتعطل الثمن غادي يطيح، لانه كاين لوفا.